ها اللي ما ضربتلوش الجزائر الحساب. سمعوا لي التوانسة كيطالبوا بالصحراء ديالهم اللي مستعمرة من طرف الجزائر، كيطالبوا بالاراضي ديالهم. وهاد التونسية اللي غتسمعوا دابا طلبت واحد الطلب غريب، قالت لك الا بغينا نديو الصحراء ديالنا ها شنو خصنا وها شنو خصنا. سمعوا لي ونتلاقاو في الاخر. بغيناكم تسلفونا سي بوريطه شوية برك، هو الراجل يعرف يخدم ويرجع الحق لاصحابه. نحن في تونس نحبوا يعاوننا يرجع لنا ارضنا اللي ما زالت محبوسة عند الجيران، هو الراجل المناسب في المكان المناسب. هي ما طلبتش شي طلب فيه العيب، طلبت بوريطه. غير انا غادي نقول لك واحد الهضرة، بوريطه هو واحد من المنظومة اللي ساهمت في هذا الشيء، وهذا الفوز هذا ما جاش بالصدفة، ما جاش غير بسير هضر وصافي تدي الصحراء ديالك. هذا الفوز هذا جا برؤية حكيمة للملك محمد السادس نصره الله، هو اول واحد، وكذلك للدبلوماسيه المغربية من خلال مجلس الامن، وكذلك في التحالفات الاستراتيجية مع قوى العالمية. هادشي ما جاش صدفة وما جاش بواحد، ولكن الاول اللي نجح هذا النصر التاريخي واللي كيعود له الفضل هو الملك محمد السادس نصره الله. وشعارنا الخالد الله الوطن الملك، والصحراء دائما وابدا هي مغربية. سد.